لكل أحد على أحد حق من الحقوق، وأعظم من له حق علينا هو رب العزة والجلال الذي أوجدنا من عدم وساق إلينا النعم. حتى تعرف هذا الحق وتسعى لإيفائه إلى رب العزة والجلال، تأمل حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال: يا معاذ، تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. جائزة عظيمة وفضل كبير. فقال معاذ: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لا تبشرهم فيتكلوا على هذه الجائزة العظيمة والمنحة الربانية أن الله يغفر لمن يأتيه ولا يشرك به شيئا.